السلام عليكم، ان شاء الله راكم كامل بخير. بغيت نهضر مع les followers تاعي parce que j'ai eu un petit coup de stress، ما نكذبش عليكم. Il y a des groupes qui m'ont ajouté, il y a des gens ils sont venus me parler، شفتي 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 ما شفتي. حبيبتي، الله يبعد عليا الفضايح والعباد اللي يديروا الفضايح. انا قلتها لكم، عندي دركا شهر، انا انسانه اليوم بغيت نولي للطريق، انسانه نبدلت المحتوى تاعي، راكم تشوفوا فيها، يعني اكثر من هيك ماكو. بدلت المحتوى تاعي، بدلت نفسي، بغيت ندخل للصراط المستقيم بالعربية باش تفهموني. انا انسانه عندي حوانتي، عندي les codes promo تاعي، انا انسانه نبيع ال business. السلام عليكم. المشاكل هاد كي نبغي نضحك ولا عندي ma communauté، شكون اللي مات، شكون اللي حيا، شكون اللي ما ماتش وقالوا مات، شكون اللي راجلها مات، je ne veux rien savoir. مانيش حابة تكون عندي علاقه، ماني حابة نركب موجه، ماني حابة نعرف واش راه صاري، ماني حابة نفهم واش راه صاري. اعتزلت ال influenceurs تاع الجزائر، عندي واحد تحسبيهم على يد وحده، نجتيهم، نتعامل معاهم، نهضر معاهم، واش راكي اختي، واش راكي اختي، الاحترام بيناتنا. الاخرين je ne veux rien savoir، لا يهموني لا ال niveau هذاك المستوى الواو، كاع socialite، كاع même انا وحده منهم socialite، كاع رانا كاع socialite، رانا كاع الزبل. انا بغيت نقي الزبل اللي فيا يا خاوتي، غلط بزاف ودرت بزاف، دركا يا خاوتي بغيت نقي روحي. يا اخي تقولوا من بعد تقولوا علاه تنقي روحك. انا بغيت نقي روحي، بغيت ننظف صورتي، ندمت، اللهم اني بلغت، ندمت على الاشياء كثيرة درتها في ال social media، même كليت بها الخبز ندمت، بغيت نقي صورتي. ما تزيدوش تبعثوا لي، الله يعطيكم العز. السلام عليكم.